الكلام عن الظواهر الغريبة أو اللي ملهاش تفسير في الغالب بيرتبط في ذهنك بحاجات قديمة جدا، وإن كان ده ليه أسبابه وأهمها بساطة الوصول للتفسيرات العلمية، فعالم وصول المعلومة فيه بقى أسرع من تخيلنا. لكن في 12 سنة الأخيرة انتشرت روايات وبلاغات كتير جدا في جميع دول العالم حتى الدول العربية عن سماع أصوات مرعبة شبه صوت البوق أو صفارات الإنذار ملهاش مصدر وكأنها جاية من السماء، وده غير عشرات التسجيلات والفيديوهات اللي رصدت ووثقت الأصوات دي. Damn, this is scary. الظاهرة اللي اتسمت سكاي ترامبيتس أو أبواق السماء. أنا محمد الصديق، وانت دلوقتي على قناة ميتشيلا فايلز. البداية كانت سنة 2008 لما ظهر فيديو من دولة بيلاروسيا وبتسمع فيه صوت صفارة غريب وكأنه جاي من السماء. الفيديو ما أخدش ضجة كبيرة، لكن الفكرة إن الروايات والفيديوهات بدأت تظهر واحد ورا التاني، واللي سمع الصوت وما كانش متأكد من اللي سمعه بدأ يكتب على المنتديات اللي كانت منتشرة بشكل كبير في الوقت ده. وفي خلال 3-4 سنين، وخاصة مع نهاية سنة 2011 وبداية 2012، زاد رصد الظاهرة وانتشرت الفيديوهات على السوشيال ميديا بشكل مرعب من كل بلاد العالم. Guys, what is going on? وده كله كان بيحصل وسط تجاهل إعلامي كامل، وبالتزامن مع انتشار إشاعات نهاية العالم سنة 2012، واللي خلقت مناخ مناسب جدا للتفسيرات المختلفة، زي إن أغلب المسيحيين في العالم اعتبروها أول بوق من الأبواق السبعة المذكورة في سفر الرؤيا، وتحذير الرب للبشر ببداية النهاية، واللي آخر بوق فيهم هو إعلان الملكوت السماوي الأبدي. غير إن بعض الأشخاص اعتبروا الظاهرة ناتجة عن تطور جديد في مشروع هارب للتحكم في المناخ، وفضل التعتيم الإعلامي وتجاهل الحكومات والمؤسسات العلمية بيخلق علامة استفهام كبيرة، لحد ما خرجت علينا وكالة CBC الإخبارية الكندية بلقاء في أغسطس سنة 2013 مع بنت عايشة في مقاطعة بريتش كولومبيا في كندا، بيتكلموا فيه عن وقت تصوير الفيديو ده. واللي قالت في اللقاء إنها سمعت الصوت ده الساعة 7:30 الصبح، واستمر لمدة 10 دقايق وبعد كده اختفى. ما كانتش المرة الأولى اللي تسمع فيها الصوت ده، لكنها كانت محظوظة المرة دي إن الكاميرا بتاعتها كان باقي فيها شحن وقدرت تسجله. My camera had a little bit of charge on it and some space so that I could store the video on it, and I just pointed it out the window there and shot that video. And وأول حاجة جت في بال الناس بعد ما شافوا الفيديو إنه مجرد صوت قطر، وكان لازم المسؤولين في المدينة يلاقوا تفسير سريع للصوت ده بعد ما أكدوا إن مفيش أي مسار قطارات قريب من المكان. وكان أول استنتاج ليهم إنه تحرك للصفائح الأرضية بسبب الزلزال اللي ضرب المدينة من حوالي سنة.
لكن هوم كاو وهي جيولوجية من هيئة المسح الجيولوجي أكدت إن الأصوات ملهاش أي علاقة بأي نشاط زلزالي في المنطقة، علشان تقول المتحدثة الرسمية باسم المدينة تاني يوم إن بعض العمال كانوا شغالين في تسوية الشارع باستخدام آلة حفر، والصوت كان بسبب احتكاك المعدن بالأرض. لكن التفسيرات الغريبة اللي كانوا بيقدموها اتقابلت بسخرية كبيرة جدا، وفي نفس الوقت قفلت عليهم خط الرجعة في إنهم يقولوا إن الفيديو مفبرك، خاصة وإن الناس بدأت تخلق سيناريوهات مختلفة زي إن في كائنات فضائية بتحاول تتواصل معانا. اختفت الظاهرة دي فجأة حوالي 4 سنين علشان ترجع تترصد مرة تانية، لكن في الدول العربية زي تونس وفلسطين ومصر وليبيا، وترجع الناس تسأل يا ترى دي علامة من علامات يوم القيامة؟ في فلسطين مثلا الظاهرة كانت مصاحبة لشكل سحابة دائرية غريبة جدا، وكانت في شهر نوفمبر سنة 2017، واللي اعتبروها أهل فلسطين تحذير من الله على إقرار إسرائيل قانون منع الأذان في القدس. أما في مصر فاترصدت ظاهرة أبواق السماء مرتين سنة 2018، مرة في محافظة اسكندرية ومرة في محافظة سوهاج، وخلقت حالة من الرعب وعدم الفهم. في مصر يا جماعة. علشان بعدها يظهر أكتر تفسيرين غرابة. الأول إعلان وكالة ناسا إن ده صوت ناتج عن الكواكب، وإن كل كوكب ليه صوت معين بيصدره، بس الحقيقة إننا لو تغاضينا عن إن الفضاء أصلا مفهوش هوا واللي هو الوسيط الوحيد لنقل الصوت، واعتبرنا إن الصوت ده عبارة عن موجات مش محتاجة وسيط، فالأسئلة البديهية هتكون ليه الصوت بيظهر في بلد معينة في وقت معين رغم بعد الكواكب عنا، واللي بيسمح بتوزيع الموجات على مساحة كبيرة من كوكب الأرض، وليه على فترات متباعدة، وليه بيستمر 10 دقايق أو ربع ساعة وبيسكت، وهل الكواكب دي قررت تدور حوالين الشمس السنين اللي فاتت بس؟ مليون سؤال بيخلوا التفسير ده أصلا مش مطروح للنقاش. أما التفسير التاني فكان إن الصوت ده هو صوت الحيتان أثناء قربها من الشاطئ، وهنا بعيدا عن مشكلة هل ممكن الإنسان يسمع صوت الحيتان أو لأ، رغم اختلاف الترددات اللي بيصدرها الحيتان والترددات اللي بنقدر نسمعها. فمحافظة زي محافظة سوهاج واللي اترصدت فيها الظاهرة ما فيهاش بحر أصلا، ده غير أماكن كتير أكيد ما فيهاش بحر واترصدت فيها الظاهرة وأنا مش على علم بيها. الحقيقة إن مفيش أي تفسير علمي يعتمد عليه لظاهرة أبواق السماء لحد دلوقتي، لكن أقرب التفسيرات اللي اتطرحت ولسه محتاجة بحث هي تجارب مشروع هارب للتحكم في المناخ أو مشروع مسارع الجسيمات سيرن، واللي ممكن نفرد له ملف لوحده. سيب لنا رأيك في الكومنتس عن سبب الأصوات دي من وجهة نظرك، وما تنساش تضغط لايك، تعمل سبسكرايب، تفعل الجرس، ونتقابل في ملف جديد.